ما كل الدخان في المجلس يجي له قبول. من قال دخان عود الطيب مثل البكت، ولا كل قاف سمعته قلت ليته يطول. قيفان ما هزت احساسي ولا حركت، ولا كل راعي سوالف ملتزم بالاصول. كم سالفة من خيال الراوي تفبركت، يا مضحك الناس ما يطري عليك الفضول. الناس تضحك معك ولا عليك ضحكت. ان كان ما انت بقايل شيء يملى العقول، الصمت خير لك من ترديد بعض النكت. ما حد بقايل راح الصمت ليته يقول، لكن كم قيل للهراج ليته سكت. ويا شاعر صرت من دنيا الهوى في ذهول، دنيا الهوى شربكت دنياك وتشربكت، ما تهرج الا عن الفرقة وظلم العذول، وقلوب تشكيلها وقلوب منك اشتكت. لو القصايد تقدم للقضايا حلول، ما كل ساعة نزف جرحك وعينك بكت. في سكة الوهم ما تلقى محطة وصول، كم ضيعت ناس قدامك وناس أهلكت قبلك. ترانا مشيناها طلوع ونزول، سقنا الركايب درب الجهل لين بركت، حتى وصلنا بعد مرت علينا الفصول لنهاية الصيف وأيام الخريف أوشكت. من هرجنا وإيش مكسبنا بعد ما نزول، يا ما حكينا ويا ما الناس عنا حكت. والهرج من دون قال الله وقال الرسول جسم بلا روح لو ان العقول ادركت. سلامتكم.